بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. أهلا وسهلا ومرحبا بكم جميعا في دوحة العلم، دوحة الشرف والرفعة. نرحب بكم أيها الإخوة الأفاضل في هذه الندوة العلمية التأصيلية التي أتى انطلاقها بدعم من وزارة الشؤون الإسلامية بالمملكة العربية السعودية حرسها الله، والتي لها أهمية عظيمة ودور كبير في تقديم العلم الشرعي السليم لطلبة العلم وفق منهج العقيدة السمحة. ونهنئكم أن خصصتم أوقاتكم لتستفيدوا من هذه الندوة وتتعلموا ما ينفعكم في دنياكم وأخراكم. أيها الإخوة، يسعدنا أن نلتقي اليوم أول لقاء من لقاءات هذه الندوة برائد من رواد العلم والقلم وجهبذ من جهابذة المعرفة والخبرة، والصوت قوي للسلفية والعقيدة الصحيحة والمنهج السلفي المرتسم في الوسطية والاعتدال، ينشر الخير ويعممه ويرفع راية التوحيد ويعليها، ويحب السلف ويبلي بلاء حسنا في نشر علمهم ومنهجهم وعقيدتهم والدفاع عنهم. أبلغ صوته ودعوته بجهوده المتميزة إلى كافة آفاق العالم، حتى صار من حملة راية التوحيد وأعلامه، فما أعظمه من خادم لعلم السلف ومنهجهم وما أنبله من عالم فاضل وداعية للتمسك بالكتاب والسنة. أنا طالب علم ليس لكن يعني بنبدأ مباشرة. جاء الدور. أعني به أيها الفضلاء فضيلة الشيخ الأستاذ الدكتور محمد بن بخيت الحجيلي حفظه الله، إمام وخطيب مسجد قباء بمدينة الرسول صلى الله عليه وسلم، والأستاذ بقسم فقه السنة بالجامعة الإسلامية بالمدينة المنورة، ورئيس جمعية الوحيين، ومدير مدرسة تفيد مئات من الطلبة والطالبات، ومشرف حلقات كثيرة لتحفيظ القرآن الكريم. أيها الحضور، لفضيلته العديد من المشاركات العلمية والدعوية داخل المملكة وخارجها، وله العديد من البحوث والمؤلفات العلمية، منها كتاب الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر في ضوء السنة، ونقد البخاري لظاهرة الغلو من تراجمه في صحيح، والأحاديث الواردة في الاستحاضة، وأسباب تكفير السيئات، وأسباب الوقاية من الأمراض والأوبية، وأحكام النظر في الصلاة، وإلى غير ذلك من الكتب العلمية المفيدة. وقبل أن أدعو فضيلته لإلقاء الدرس، أود أن أنبه أن الدرس شرفه بالحضور صفوة من المشايخ وثلة من طلبة العلم، فحضره من جماعة سراج العلوم 50 طالبا و10 مدرسين و25 داعية من مديرية كفي الوسط ورفنديه وكاتماندو وسيرها ودهنشا ومهتري وما إلى ذلك من المديريات الأخرى. كما شرفنا بالحضور 20 من الطلاب الذين يدرسون حاليا في العديد من جامعات السعودية. أيها الإخوة الحضور، कहाँ चल रहा है?
इसी बोला मैं बैटरी चेंज करता हूँ बैटरी मलाई भने एउटा स्ट्यान्ड गरिराख्नु أيها الإخوة الحضور، الآن أنتم مع فضيلة المحاضر أدعوه بكل حب وكرامة لبدء درسه في هذه الجلسة المخصصة لشرح كتاب الأصول الستة للإمام المجدد شيخ الإسلام محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى. فتفضلوا وشكرا لكم على مجيئكم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن سار على نهجه إلى يوم الدين. أما بعد، فهذه مجالس علمية، وهي مجالس مقتضبة فيها سويعات نتدارس فيها بعض الكتب والتي تهتم بجانب الاعتقاد. والدين ينقسم إلى 3 أقسام: إما عقيدة أو عبادة أو معاملة. الدين ينقسم إلى 3 أقسام: إما عقيدة أو عبادة أو معاملة. وهذا التقسيم لأجل تسهيل التعلم، وإلا فإن العقيدة من العبادة، والعبادة فيها اعتقاد، والعقيدة لها أثر في التعامل. فمن كان صحيح الاعتقاد صحت عبادته، إذ لا يتصور أن يأتي بالعبادة على الوجه الأكمل إلا من كان ذا اعتقاد صحيح، وإلا فكيف يمكن لعابد أن يخلص في العبادة وهو لا يعرف صفة ربه تبارك وتعالى؟ الذي لا يؤمن بأن الله عز وجل يرحم، وأن الله عز وجل يرضى، وأن الله عز وجل يسخط، فكيف يمكن أن يأتي بالعبادة على الوجه الأكمل؟ ولذلك فإن من كان على عقيدة صحيحة صحت عبادته، وكانت على الوجه الأكمل من حيث المحبة، ومن حيث الرجاء، ومن حيث الخوف. فالمحبة لها 3 أركان. المحبة لها 3 أركان. ما هي؟ عفوا، العبادة لها 3 أركان. ما هي أركان العبادة؟ أيوة، الخوف والرجاء والمحبة.
فالمحبة هي التي تقود العبد إلى الله عز وجل، والرجاء والخوف سوطان يقيمان العبد على الصراط المستقيم. فالذي يدعوه إلى إلى العبادة هو خوفه من الله تبارك وتعالى. فإذا خاف من الله هو الذي، أو المحبة هي التي تدعوه إلى عبادة الله وتشوقه إلى أن يسير إلى طريق الله عز وجل. والخوف والرجاء يقيمان العبد على هذا الصراط، يقيمان العبد على هذا الصراط. ولهذا قالوا العبادة كالطائر، رأسه المحبة وجناحاه الخوف والرجاء، ولا يمكن لطائر أن يطير بغير رأس، كما أنه لا يمكن أن يطير بأحد جناحيه، بل لا بد من وجود الجناحين جميعا. ولا يمكن لعبد أن تتحقق فيه هذه الأركان إلا إذا كان صاحب اعتقاد صحيح. فالذي يعتقد أن الله لا يحب ولا يحب، فكيف يمكن أن يعبد الله جل وعلا ويحقق العبودية لله تبارك وتعالى؟ ومن كان يعتقد أن الله عز وجل لا يرضى ولا يسخط، فكيف يمكن أن يقوم ويقوم عبادته على الصراط المستقيم؟ ولهذا يا أهل السنة والجماعة احمدوا الله عز وجل أن جعلكم على هذا الصراط المستقيم، صراط محمد صلى الله عليه وسلم. فإن النبي صلى الله عليه وسلم جاء بهذا الاعتقاد الصحيح، وكل من كان على ما كان عليه النبي عليه الصلاة والسلام فهو الناجي. قال النبي صلى الله عليه وسلم: ستفترق هذه الأمة على 73 فرقة كلها في النار إلا واحدة. قالوا: من هي يا رسول الله؟ قال: من كان على مثل ما أنا عليه اليوم وأصحابي. ولهذا وجب الاعتناء بالاعتقاد الصحيح تعلما وتعليما واعتقادا وتدليلا، تعرف الأدلة على هذا الاعتقاد حتى تكون على ثقة، تعرف ما هو اعتقاد النبي صلى الله عليه وسلم، ما الذي كان يعتقده رسول الله وأبو بكر وعمر وعثمان وعلي والصحابة الكرام ومن تبعهم بإحسان رضي الله عنهم وأرضاهم. ونحن في هذه الدورة سنتناول شيئا من ذلك، وإن كان الوقت لا يسع إلى كل شيء، ولكننا سنأخذ مفاتيح ونأخذ قواعد ونأخذ أمورا تفتح لنا أبوابا في هذا الاعتقاد. أسأل الله عز وجل أن يجعلنا وإياكم هداة مهتدين، ويجعلنا من أهل السنة والجماعة. الكتاب الأول الذي سندرسه إن شاء الله هو الأصول الستة لشيخ الإسلام محمد بن عبد الوهاب. وشيخ الإسلام محمد بن عبد الوهاب توفي سنة 1206، توفي سنة 1206، ولد سنة 1115 وتوفي سنة 1206، يعني عاش 90 وسنة، عاش 90 وسنة. وهذه الحياة التي عاشها الشيخ عاشها في أيام جاهلية كالجاهلية الأولى، فيها عبادة الأصنام، وفيها الذبح لغير الله والنذر لغير الله والدعاء لغير الله، فيها انتشار السحر والكهانة، يعني جاهلية أولى كما كانت في عهد النبي صلى الله عليه وسلم. فأراد محمد بن عبد الوهاب أن يجدد للناس دينهم وأن يدعوهم كما دعاهم النبي، كما دعا الناس النبي صلى الله عليه وسلم إلى الاعتقاد الصحيح وإلى الدين الصحيح الذي جاءت به كل الرسل. فكل الرسل دعوا إلى شيء واحد، ألا وهو
عبادة الله جل وعلا وإفراده تبارك وتعالى بالعبادة. النبي صلى الله عليه وسلم والأنبياء من قبله إنما أرسلوا بشيء واحد، ألا وهو عبادة الله جل وعلا وحده لا شريك له. قال الله تبارك وتعالى: واذكر أخا عاد إذ أنذر قومه بالأحقاف وقد خلت النذر من بين يديه ومن خلفه إيش؟ ألا تعبدوا إلا الله. يعني كل الرسل إنما جاءوا بدعوة واحدة، ألا وهي إفراد الله عز وجل بالعبادة. لقد أرسلنا نوحا إلى قومه قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره، وإلى ثمود أخاهم صالحا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره، وإلى عاد أخاهم هودا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره، وإلى مدين أخاهم شعيبا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره. هكذا كل الأنبياء دعوا إلى شيء واحد، ألا وهو عبادة الله جل وعلا وإفراده بالعبادة. قال النبي صلى الله عليه وسلم: نحن الأنبياء أبناء علات. نحن الأنبياء أبناء علات. إيش معنى أبناء علات؟ يعني من كان أبوهم واحد وأمهاتهم مختلفة. رجل ليس جبان وإنما تزوج 2 و3 و4، ليس موحد موحد توحيد الخائفين. كثير من الرجال الآن موحد توحيد الخائفين، ما عنده إلا زوجة واحدة، ولذلك أبناؤه وأبناؤها واحد. لكن من الرجال من عنده 2 و3 و4. الحمد لله ما في نساء، أليس كذلك؟ الدورة ما فيها نساء. طيب جيد، الحمد لله، حتى لا يغضبن علينا. فيقول النبي صلى الله عليه وسلم: نحن الأنبياء أبناء علات، ديننا واحد وشرائعنا شتى. يعني الدين الذي هو الاعتقاد واحد، وهو إفراد الله عز وجل بالعبادة. قل يا أهل الكتاب تعالوا إلى كلمة سواء بيننا وبينكم ألا نعبد إلا الله. فدين الأنبياء واحد، كل الأنبياء جاءوا إلى إفراد أو جاءوا بإفراد الله عز وجل بالعبادة. وأما الشرائع فكل بحسب زمنه ومكانه وأحواله، والله عز وجل يقدر ما يشاء بين خلقه. فالاعتقاد له أهمية عظيمة، ولقد اعتنى شيخ الإسلام محمد بن عبد الوهاب بهذا الجانب وألف فيه كتبا كثيرة. والناظر في كتب الشيخ يرى أنها خالية من العبارات المنمقة والمزوقة والكلام الكثير. كل كتب الشيخ يعني كلام يسير يفهمه كل أحد. اعلم رحمك الله أنه يجب على كل مسلم ومسلمة تعلم 3 مسائل. كلام يفهمه كل أحد، ثم يذكر لك المسألة والدليل من الكتاب والسنة. كلام يسير ليس فيه كلام معقد وعبارات يعني عويصة من معاجم اللغة بحيث أن العامي لا يستطيع أن يفهم الكلام، لا. وإنما تميزت كتب الشيخ بسهولة الألفاظ ووضوح العبارة وكثرة الأدلة. هذه مميزات كتب الشيخ. ما هي؟ هي سهولة الكلام، سهولة العبارة، ووضوح الكلام، يعني كلام واضح وأسلوب سهل، مع التدليل، كثرة الأدلة من الكتاب والسنة. وهذا الذي يحتاجه الناس. لا يحتاج الناس منك أن تنمق الكلام وأن تعيد وتزيد، يعني في الجملة الواحدة والمسألة الواحدة تذكر 10 صفحات، لا، ما يريدون هذا. يريدون
خير الكلام ما قل ودل. تأتي بعبارات سهلة وأسلوب واضح وأدلة من الكتاب والسنة، بهذا يقتنع الناس ويدخل هذا العلم في القلوب. وتميز تأليف الشيخ بأنه يؤلف لنفع الناس لا لمجرد التأليف. بعض الناس الآن يكتب لأجل أن يكتب، يكتب لأجل أن يكتب، ليس لأجل أن ينفع الناس فينظر ما الذي يحتاجونه، لكن هو عنده شهوة في كثرة الكتابة. بعض الناس يحب الكلام الكثير وبعض الناس يكتب كثيرا. ولكن من ميزة علم الشيخ وكتابة الشيخ ومؤلفات الشيخ أنها تأتي بحسب الحاجة، تأتي بحسب الحاجة. ولذلك تجد أن كتب الشيخ مختلفة، بعضها صفحات يسيرة، لأنه لا يريد كثرة الكلام، هو يريد تسليط الضوء على مسألة. ما هي الأصول الثلاثة التي يسأل المرء عنها في قبره؟ معرفة العبد ربه ودينه ونبيه. عبارات يسيرة وأمور تحقق هذا الأصل وتبينه، هذا يكفيني. وكذلك القواعد الأربع، القواعد الأربع كلها صفحتين، قواعد الأربع كلها صفحتين. الأصول الستة أيضا يعني هي صفحات يسيرة. فهذا من ميزة علم الشيخ أنه يؤلف حينما يرى احتياج الناس للتأليف. فأنت يا طالب العلم، يا أيها الداعية، انظر إلى حاجة بلدك وانظر إلى حاجة الناس واكتب فيما يحتاجه الناس. وليس المهم أن تكتب، ولكن المهم أن تكتب فيما ينفع الناس. وليس من المهم أن تستعجل حتى تخرج الكتاب، لا، وإنما عليك بالانتظار حتى ترى أن هذا التأليف قد أينع وقرب قطف ثماره. لا تستعجل، لأن الناس يكفيها ما هو موجود من الكتب. الكتب كثيرة وكل الناس يكتب، ولكن ليس كل ما يكتب فإنه يقرأ، وإنما الناس تأخذ ما ينفعها. فأنت ابحث عن المسألة النافعة التي يحتاجها الناس، وإن كانت مسألة دقيقة. يعني هناك بعض المسائل هي من دقيق العلم، لكن الناس بحاجة إليه، الناس بحاجة إليه، فاكتب في هذا الأمر. يعني أنا أعطيكم مثال. تعرفون جماعة التبليغ؟ جماعة التبليغ ما يسمون بالأحباب، هؤلاء يخرجون كما يزعمون في سبيل الله ويعلمون الناس أصولا 6. زعما منهم أن هذه أصول 6 عندكم يا أيها السلفيين، نحن أيضا نكتب أصول 6. ولكن هيهات هيهات بين هذه الأصول وتلك الأصول. أول أصل عندهم ما هو؟ تعرفون أول أصل عند التبليغ ما هو؟ الكلمة الطيبة، شهادة لا إله إلا الله. هذا جميل، هذا كلنا نقول هذا أول ما يبدأ به الإنسان في دعوته، لا إله إلا الله. لكن ما معنى الكلمة الطيبة عند جماعة التبليغ؟ أنت لو ألفت في هذه القضية، ألف في هذه القضية، إن كان هؤلاء موجودون في بلادكم وينتشرون، لابد من التأليف في هذه القضية حتى تعرف الناس الفرق بين منهج أهل السنة والجماعة، بين السلفيين، وبين هؤلاء الذين تطابقت العبارات ولكن اختلف المضمون. عندنا أهل السنة والجماعة الكلمة الطيبة ما معناها؟ لا إله إلا الله، يعني لا معبود بحق إلا الله. لكن هؤلاء يقولون في لا إله إلا الله معناها إخراج اليقين الفاسد على ذات الأشياء وإدخال اليقين على ذات الله. يعني بعبارة أخرى، يعني كلمات معقدة لأنها ما خرجت من منبع النبوة. إخراج اليقين على ذات الأشياء يعني أنك، طبعا هم ترجموها ترجمة حرفية
للغة الأردية، ولكن معناها يعني أنك لا يكون يقينك بالناس ولا الأشياء، ولكن يقينك بالله. لكن هم قالوا هكذا: إخراج اليقين الفاسد على ذات الأشياء وإدخال اليقين على ذات الله. فتعلم، شوف الفرق، لا إله إلا الله، لا معبود بحق إلا الله. هم يقولون فتعلم أنه لا خالق ولا رازق إلا الله، وأن هذه لا خالق ولا رازق إلا الله، هذا توحيد إيش؟ الربوبية ولا الألوهية؟ وهذا معنى لا إله إلا الله؟ ليس هذا معنى لا إله إلا الله. فتعلم أنه لا خالق ولا رازق إلا الله. العامي لو قلت له هذا الكلام يقول يا أخي هذا كلام صحيح، نعم لا خالق ولا رازق إلا الله، تنكرون هذا؟ نقول لا، نحن ما ننكر هذا، ولكن ننكر أن يكون هذا معنى لا إله إلا الله. هذا ليس معنى لا إله إلا الله. لا إله إلا الله لا معبود بحق إلا الله. لو كان لا إله إلا الله معناه لا خالق ولا رازق إلا الله لاتحدت قريش مع النبي صلى الله عليه وسلم وكانوا شيئا واحدا، ولم يقاتل النبي صلى الله عليه وسلم هؤلاء. طيب، فتعلم أنه لا خالق ولا رازق إلا الله، وأن السكين لا تقطع إلا بإذن الله، وأن الماء لا يغرق إلا بإذن الله، وأن الماء وأن السكين لا تقطع إلا بإذن الله، وأن النار لا تحرق إلا بإذن الله، وأن الماء لا يغرق إلا بإذن الله. ما رأيكم في هذه الجملة؟ صحيحة ولا ما هي صحيحة؟ لا، هذا ليس بصحيح، ليس هذا بصحيح. لماذا؟ ابن القيم رحمه الله رد على التبليغ قبل أن يوجدوا. ابن القيم رد على التبليغ قبل أن يوجدوا. هذه العقيدة هي عقيدة الأشاعرة الذين يقولون إن الله عز وجل لا يخلق الشيء بسببه، ولكن يخلق الشيء عند وجود سببه. يعني هذا القلم ما وظيفته؟ يعني توجد الكتابة بكتابتك، إذا كتبت فإن الكتابة ستكون موجودة لأنه سبب الكتابة. هم يقولون لا، الله يخلق الكتابة عند وجود القلم. ولو شاء الله عز وجل أن يخلق الكتابة عند وجود الجوال، لو شاء الله أن يخلق الكتابة عند وجود الجوال. الماء يغرق ولا يحرق؟ الماء يغرق. يقولون لا، الماء ليس سببا في الإغراق، ولكن الله يخلق الإغراق عند وجود السبب. ولو شاء الله أن يجعل الإحراق بالماء عند وجوده ممكن. تعرف ما هي أصل هذه المشكلة؟ أصل هذه المشكلة أنهم ينفون الحكمة عن الله. هذه أصل المشكلة، ينفون الحكمة عن الله ويقولون أن الله عز وجل لا يخلق الشيء لحكمة. شوف تسلسل هذه البدع. لما نفوا الحكمة اضطروا إلى هذه العقيدة التي لا تتصور، وإنما هي من الكلام الذي لا يمكن أن يقبله عقل. فليس الزواج سببا للولد، وليس الطعام وأكله سببا للشبع، وليس الماء سببا للري، ولكن الله يخلق هذه الأشياء عند وجود هذه الأسباب. وكثير من الناس يقول والله كلامك صحيح، الماء لا يغرق إلا بإذن الله، والنار لا تحرق. الله عز وجل جعل هذا سببا له، ما يحتاج إلى إذن. الله عز وجل جعل هذا سببا له أصلا، ولا يحتاج أن يخلق الشيء عند وجود هذا ولو لم تكن هناك مناسبة بينهما. ولكن يعني هم الآن ما أدلتهم؟ تعرف ما أدلتهم؟ يقول من الأدلة على ذلك أن النار لم تحرق إبراهيم عليه السلام، بل قال الله عز وجل للنار كوني بردا وسلاما على إبراهيم. طيب، الأصل أن النار تحرق أو لا تحرق؟ تحرق، ولكن من آيات الله ومعجزاته في إبراهيم أنه عطل هذا السبب،
عطل هذا السبب عن الإحراق، لكن ليس كل أحد يعطل عنه هذا السبب. الأصل أن النار تحرق، ولكن الله عز وجل إذا شاء عطل الأسباب. ولذلك القاعدة عند أهل السنة والجماعة أن كل سبب يفتقر إلى إرادة الله، وليست إرادة الله تفتقر إلى سبب. كل سبب يفتقر إلى إرادة الله، لأن ما شاء الله كان وما لم يشأ لم يكن. مهما بذلت من الأسباب إذا شاء الله لن يكون هذا. وإرادة الله لا تفتقر إلى سبب، فقد أوجد آدم من غير أب وأم، وأوجد الناقة من الصخرة. الصخرة ليس الأصل أن تلد، ولكن الله عز وجل بقدرته أخرج الجمل والناقة من الصخرة، وخلق حواء من آدم يعني من غير أم، وخلق عيسى من أم لكن من غير أب. وهذه كلها إرادة الله عز وجل، فإرادة الله فوق كل شيء، وكل شيء يحتاج إلى إرادة الله تبارك وتعالى. فأقول يعني التأليف في مثل هذا، يعني في الأصول الستة عند هذه الجماعة، أو أمور أخرى ينظر الإنسان في قومه وحاجتهم فيؤلف في هذا. أنت لا تحتاج إلى أن تؤلف في أشياء تكون قليلة التداول أو وجودها يكون قليلا، وإنما عليك بالكتابة والتأليف فيما ينفع. وهذه هي طريقة الشيخ محمد بن عبد الوهاب رحمه الله. أنا لا أريد أن آخذ وقت يعني في التقديم، ولعلنا نأخذ طيب لا بأس. أنا عندي هذا مرينجا، هذا السكر هذا، وشوف حط واحدة بس. لا لا هذا ها لا سكر هذا دايت، هذا دايت ها حطه من هذا دايت، هذا دايت. ضع هذا والله بدري والله ما تمت اساس ثاني ممكن. شو الشيخ فيصل ممكن واحد قال لكم قال لكم الأصول بنيت كل مفردة وأرجعتها إلى أصل من هذه الأصول، وهذا في كل أبواب العلم. في كل أبواب العلم هناك أصول ينبغي حفظها ومعرفتها. الأصول هنا هي أصول في الاعتقاد، لكن ليست في التوحيد فقط. فرق بين التوحيد وبين الاعتقاد. فالتوحيد هو ما يتعلق بعبادة الله عز وجل أو صفاته أو أفعاله، لأن التوحيد ينقسم إلى كم قسم؟ إلى 3 أقسام. ما هي؟ الربوبية والألوهية. ما الدليل على هذه الأقسام ال3؟ هل تعرفون أن النبي صلى الله عليه وسلم قال التوحيد ينقسم إلى 3 أقسام؟ كيف عرفنا هذه الأقسام ال3؟ باستقراء الكتاب والسنة. إذن هذا التقسيم استقرائي وليس بالنص.
يعني يأتيك واحد أحمق فيقول أنتم تقولون بالتثليث كالنصارى. ما سمعتم بهذا؟ رجل يعني يريد أن يشغب على أهل السنة فيقول أنتم كالنصارى عندكم ثالوث. النصارى يقولون الله وروح القدس وابن الله وهو عيسى، وأنتم تقولون التوحيد 3 أقسام. كيف توحيد وهو واحد، وكيف تجعلون 3 أقسام؟ لكن هذا جاهل، هذا جاهل. هذه التقسيمات عرفت بالاستقراء، وهذا كل العلوم كذلك. كل العلوم عندها استقراءات، ويقسمون العلم إلى 3 أقسام. اللغة العربية الجملة إلى كم قسم تنقسم؟ إلى قسمين: الجملة جملة فعلية وجملة اسمية. والكلام ينقسم إلى كم قسم؟ إلى 3 أقسام: اسم وفعل ثم حرف الكلم. هذا هو الكلام عندنا، ينقسم إلى 3 أقسام: اسم وفعل وحرف. هل تعرفون أن الجاهلية الأولى أو العرب الأوائل قالوا الكلام ينقسم إلى قسمين والكلمة تنقسم إلى 3 أقسام؟ هل يعرف هذا؟ ما يعرف. هذا عرف بالاستقراء. فالذي ينكر تقسيم التوحيد إلى 3 أقسام هذا جاهل، هذا جاهل. طيب من أين أخذنا أنها 3؟ لما لا تكون 4؟ لما لا تكون 5؟ لماذا قلنا 3؟ لأننا نظرنا، أو العلماء نظروا إلى نصوص الكتاب والسنة، فوجدوا أن الكلام أو أن النصوص المتعلقة بالله عز وجل تتكلم تارة عن أسمائه وصفاته، وهذا ما يسمى بتوحيد إيش؟ الأسماء والصفات. وتارة عن أفعاله كالخلق والرزق والإحياء والإماتة والتصريف، هذا يسمى ماذا؟ توحيد الربوبية. وتارة عن حقوقه وهو إفراده بالعبادة، هذا يسمى توحيد إيش؟ فنقول لمن أنكر التوحيد أو أقسام التوحيد: هل تنكر من هذه الأقسام قسم؟ هل يمكن أن تعترض تقول لا، ما يوجد شيء اسمه توحيد الألوهية؟ نقول لك الله عز وجل يقول: وصل لربك وانحر. يجب أن تصلي لله عز وجل وأن تنحر لله تبارك وتعالى. هذا تسمي ماذا؟ نحن نسميه توحيد الألوهية. وأنت إذا شئت أن تأتي باسم جديد ائتنا به، إذا كان نفس المضمون لا بأس، نحن نقبله منك. لكن نحن نرى أن هذا أنسب اسم بهذا النوع. إذا قلت أنا أنكر توحيد الأسماء والصفات، هذا من الجنون، لأن الآيات كثيرة في أسماء الله عز وجل، وهو السميع العليم، هو الله الذي لا إله إلا هو، عالم الغيب والشهادة، هو الرحمن. آيات كثيرة، أين تذهب بها؟ بماذا تسميها؟ ليس لك إلا أن تسميها بما سماها به العلماء. أو أنكرت توحيد الربوبية، أيضا هذا لك. تقول أنا عندي توحيد زائد، أعطوني، أنا ممكن أعطيكم نوع رابع. نقول هات. قال أنتم نسيتم توحيد إيش؟ الحاكمية. أنتم نسيتم توحيد الحاكمية. ما معنى الحاكمية؟ معنى أن الحكم لله عز وجل. نقول يا مسكين، العلماء سبقوك. الحكم هذا إما أن يكون من أسماء الله، لأن الله عز وجل هو الحكيم بمعنى الحاكم، أو يكون من أفعال الله، يعني هو الذي يحكم بين عباده، هو في توحيد الربوبية. هذا موجود عندنا. أنت ما تفقه في التوحيد لأنك ما درست التوحيد ولا تعلمت التوحيد، جئت بهذا النوع وكأنك جئت بإيش؟ بتوحيد جديد لم تسبق إليه، ولا يمكن أن تأتي بشيء لم يكن عليه سلف هذه الأمة. إذن تقسيم التوحيد إلى 3 أقسام، هذا بالاستقراء. طيب الأصول الثلاثة تتكلم عن التوحيد أو تتكلم عن مسائل في الاعتقاد؟ لا، تتكلم هذه الأصول الستة في 3 أشياء: في التوحيد المتعلق بالله،
وفي توحيد الكلمة والاجتماع، وفي توحيد المصدر وهو الكتاب والسنة. يعني إذا قرأنا الآن في هذه الأصول ستعرف أنها تتكلم عن هذه الأصول الثلاثة، يعني يمكن اختصارها في هذا: توحيد الله عز وجل، وتوحيد الكلمة والاجتماع، وتوحيد المصدر وهو الكتاب والسنة، وعدم الخروج عن ذلك. هنا يقول طيب شوي هنا يقول: من أعجب العجاب، بعد أن قال بسم الله الرحمن الرحيم. أنا أريد أن أختصر الحقيقة، ما أريد أن أطيل حتى نأخذ يعني أكبر قدر ممكن. يقول: من أعجب العجاب وأكبر الآيات الدالة على قدرة الملك الغلاب 6 أصول بينها الله تعالى بيانا واضحا للعوام فوق ما يظن الظانون، ثم بعد هذا غلط فيها كثير من الأذكياء، من أذكياء العالم وعقلاء بني آدم إلا أقل القليل. يقول هنا الشيخ ويريد أن يقدم بمقدمة، يقول أن هذه الأصول بينها الله عز وجل بيانا شافيا، وميزة هذه الشريعة أن الأمور فيها موضحة غاية الإيضاح، لأن أصناف المتلقين مختلفة، ليسوا كلهم دكاترة وعباقرة وعلماء، ولكن هم على طبقات في الفهم، ومن تأمل النصوص وجد أنها مفهومة لكثير من طبقات المجتمع، لكثير من طبقات المجتمع، لما فيها من الآيات والأدلة الواضحة، آيات وأدلة واضحة. يعني أنا أتأمل كثيرا قصة جبير بن مطعم رضي الله عنه وأرضاه. جاء إلى النبي صلى الله عليه وسلم بعد غزوة بدر، يريد أن يكلمه في بعض الأسارى أو الأسرى. يقول جبير: وقد جاء والنبي صلى الله عليه وسلم يقرأ بسورة الطور، يقرأ النبي صلى الله عليه وسلم بسورة الطور. قال: فلما بلغ قول الله عز وجل: أم خلقوا من غير شيء أم هم الخالقون أم خلقوا السماوات والأرض بل لا يوقنون، قال: كاد قلبي أن يطير. وعند أحمد: كاد قلبي أن يتفجر. لماذا؟ يعني كلمات واضحة: يا أيها المشركون أخبروني عن آلهتكم، هل خلقوا من غير شيء؟ يعني هل تتصور أن هذا الصنم الذي تعبده خلق من غير موجد؟ هل يمكن هذا؟ هذا احتمال، أليس كذلك؟ يمكن ولا ما يمكن؟ ما يمكن. إذن الغي هذا الاحتمال. أم خلقوا من غير شيء أم هم الخالقون، يعني هم خلقوا أنفسهم. يمكن هذا؟ يمكن للإنسان أن يخلق نفسه؟ ما يمكن. يعني أنا لو قلت لك هذا الجوال وجد من غير موجد، تصدق؟ ما تصدق. طيب ترى هذا الجوال يا إخواني أوجد نفسه بنفسه، يمكن؟ ما يمكن. إذا لم يكن كذلك، إذا لم تكن هذه الآلهة وجدت من غير شيء، ولا يمكن أن تكون هي الموجدة لنفسها، إذن ما هي الاحتمال الثالث؟ أن يكون شيئا أوجدها، أليس كذلك؟ إذن هي مخلوقة. فإذا كانت مخلوقة، من الذي يجب أن تعبده؟ هذا المخلوق أو الخالق الذي أوجدها؟ الخالق الذي أوجدها. طيب هناك احتمال آخر، نعم هذه الآلهة
لم توجد نفسها، ولكن لها موجد أوجدها، إلا أن هذا الموجد احتاج إلى من يعينه في إيجاد المخلوقات. يعني هو أوجد هذه الآلهة الأصنام، لكنه لم يوجد السماوات والأرض، بل الآلهة التي تعبدونها هي التي أوجدت السماء والأرض. طيب هذا الاحتمال موجود ولا ما هو موجود؟ ليس موجود. أم خلقوا السماوات والأرض؟ الله يسألكم، يسأل هؤلاء المشركين، هل الله عز وجل هو الذي خلق السماوات؟ هل هذه الأصنام هي التي خلقت السماوات والأرض؟ لا، لأن الجميع حتى المشرك يؤمن بأن خالق السماوات والأرض هو الله عز وجل. فإذا جميع الاحتمالات التي يمكن أن يستدل بها المشرك قطعت. ولذلك لما سمع هذا البيان البسيط بعباراته السهلة، لما سمعها جبير وكان مشركا، ما كان مسلم، كان مشرك، دعاه ذلك إلى الدخول في الإسلام، فقال كاد قلبي أن يطير، وفي رواية أن يتفجر عند أحمد، يعني يتصدع من قوة هذا الحق والاستدلال عليه، فإنه جاء بأيسر أو بألطف عبارة على أعظم مدلول، وهو إفراد الله عز وجل بالعبادة. فهذا البيان واضح، ولكنك تتعجب من كثرة الهالكين والمخالفين. ولهذا اسمع لهذه المقدمة، اسمع يا أخي. قال هنا من أعجب العجاب وأكبر الآيات الدالة على قدرة الملك الغلاب، لأن الله قضى أن يكون أكثر من في الأرض ليسوا مهتدين، وإن تطع أكثر من في الأرض يضلوك عن سبيل الله. فليس هؤلاء مهتدون، وهذا يدل على قدرة الله عز وجل، وأنه ليس كل الناس يهتدي أو الأكثر يهتدي، بل كثير من الناس هو الذي يضل عن سبيل الله عز وجل. ولذلك قال من أعجب العجاب وأكبر الآيات الدالة على قدرة الملك الغلاب الذي غلب على أمره تبارك وتعالى وجعل أمره نافذ، وهو ضلال كثير من الناس. 6 أصول بينها جل وعلا بيانا واضحا، ومع ذلك ضل فيها كثير من الناس، لم يهتدوا فيها إلى الصواب. هنا يقول ما هي الأصول 6؟ قال الأصل الأول إخلاص الدين لله وحده لا شريك له، وبيان ضده الذي هو الشرك. يعني أن هذا الأصل بينه الله عز وجل وبين ضده، بينه أي بين التوحيد لأجل أن يعتنق، وبين ضده وهو الشرك لأجل أن يجتنب. والآيات الدالة على توحيد الله عز وجل ووجوب اعتقاده وبيان الشرك ووجوب اجتنابه هذا كثير في كتاب الله عز وجل وفي سنة رسوله صلى الله عليه وسلم، وأكثر القرآن في بيان هذا الأصل من وجوه شتى، يعني بأساليب متعددة. تارة يذكر الأمر الصحيح واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا، وتارة بضرب الأمثال، فيضرب الله عز وجل المثل على توحيده تبارك وتعالى وفضل هذا التوحيد، وعلى بيان الشرك وعقوبة المشرك. وتارة يأتي ببيان أنواع الشرك، وتارة يأتي ببيان فضل الموحدين وبيان عقوبة المشركين، وتارة يأتي بقصص الأنبياء فيها نصر المؤمنين الموحدين، وفيها خذلان واندحار المشركين، وهكذا بأنواع وأساليب شتى بكلام يفهمه أبلد العامة. ثم لما صار على أكثر الأمة ما صار، أظهر لهم الشيطان الإخلاص في صورة تنقص الصالحين. إذا قلت يا أخي لا يجوز لك أن تدعو الرسول صلى الله عليه وسلم، يقول أنت تتنقص الأنبياء.
إذا قلت لا تطف حول قبور الأولياء والصالحين قال أنت لا تحب الصالحين وأنت تسب الصالحين. وهذا هو من تزيين الشيطان وتلبيسه على العباد. فمحبة الصالحين واجبة، ومحبة الأنبياء من أصول الإيمان، ولكن ليس من محبة الأنبياء أن تنزلهم منزلة الإله، بل إن النبي صلى الله عليه وسلم أنكر من ساوى بينه وبين ربه جل وعلا. كانت الجارية تغني وتقول: وعندنا رسول يعلم ما في غد، نهاها النبي صلى الله عليه وسلم وقال: لا تقولي هذا. وفي رواية قال: إنما يعلم الغيب، أو لا يعلم الغيب إلا الله، لا يعلم الغيب إلا الله. ولما قال بعض الصحابة رضي الله عنهم: ما شاء الله وشئت، قال: أجعلتني لله ندا، قل ما شاء الله وحده. فالنبي صلى الله عليه وسلم سد كل الطرق التي توصل إلى الشرك، ومنها الغلو فيه أو الغلو في الصالحين، نهى عن ذلك أشد النهي. فتبين بهذا أن هذا ليس من محبة الأنبياء ولا من محبة الصالحين، بل هو مما يبغضه الأنبياء والصالحون. الأنبياء كلهم لا يحبون الشرك ولو كان بهم، ويتبرؤون من ذلك يوم القيامة. قال: أظهر لهم الإخلاص في صورة تنقص الصالحين والتقصير في حقوقهم، وأظهر لهم الشرك بالله في صورة محبة الصالحين وأتباعهم. مع الأسف بعض أهل السنة يقولون إن أهل السنة لم يعطوا الأنبياء حقهم، وإنما الذي أعطاهم حقهم هم الصوفية، وذلك لكثرة مديحهم للنبي صلى الله عليه وسلم. وليس الأمر كذلك، فأهل السنة أكثر الناس صلاة على النبي صلى الله عليه وسلم. يعني كم في المجلس الواحد يتذاكرون الحديث ويصلون على النبي صلى الله عليه وسلم، وهذا الذي يحبه النبي عليه الصلاة والسلام، وهو الذي رغب فيه النبي عليه الصلاة والسلام. وأما كثرة مديحه بالأناشيد والقصائد فإن كثيرا منها ما لا يحبه الله ورسوله، بل فيها من الشرك، كما يقول قائلهم: وإن من جودك، يعني من جود النبي صلى الله عليه وسلم، وإن من جودك الدنيا وضرتها، يعني الآخرة، يعني الرسول يعطي الدنيا والآخرة، وكأن الأمر ليس لله عز وجل. وإن من جودك الدنيا وضرتها، ومن علومك علم اللوح والقلم، يعني يعلم الغيب. والرسول ينهى عن ذلك ويقول: لا يعلم الغيب إلا الله. والله عز وجل يقول: قل لا يعلم من في السماوات والأرض الغيب إلا الله. فكون الإنسان يقول بأن الرسول صلى الله عليه وسلم يعلم الغيب، فإن هذا ليس من مدح النبي، وإنما هو من الشرك بالله تبارك وتعالى الذي لا يرضى به النبي صلى الله عليه وسلم. فليس هؤلاء المتصوفة هم الذين وصلوا إلى هذه الحقيقة أو الغاية في محبة النبي، بل هم خرجوا عما أراده الله عز وجل وأراده رسوله صلى الله عليه وسلم. إذن هذا الأصل الأول. الأصل الأول هو إخلاص الدين لله، والآيات والأحاديث في ذلك كثيرة جدا، بل القرآن كله، كما قال ابن القيم رحمه الله: لو قال قائل إن القرآن كله في توحيد الله لما أخطأ، لأن القرآن كما ذكرنا إما في بيان توحيد الله وأفعاله أو صفاته، أو في الثناء على أهله وجزائهم، وفي ذم من خالفهم. طيب، الأصل الثاني، انظر الأصل الثاني. الأصل الأول التوحيد، والتوحيد يا إخواني هو الذي يجمع الناس. التوحيد هو الذي يجمع الناس، وليس الشرك هو الذي يجمع الناس، لأن التوحيد الموحدون إلههم واحد، وأما المشركون فآلهتهم شتى، هذا يعبد ذلك الولي، وذاك يعبد ذاك، وآخر يعبد ثالثا، وهكذا. لكن الموحدين لا يعبدون إلا الله جل وعلا. ولذلك من أصل
وأعظم أسباب الجمع بين الأمة هو دعوتهم إلى توحيد الله تبارك وتعالى، فالناس تجتمع على التوحيد ولا تجتمع على ضده وهو الشرك. طيب، الأصل الثاني: أمر الله بالاجتماع في الدين ونهى عن التفرق فيه. الاجتماع في الدين يعني الاجتماع على الحق، الاجتماع على الحق، فيكون الناس مجتمعين على الحق. أما الاجتماع على الباطل فهذا لا يمكن شرعا ولا قدرا، لا يمكن شرعا ولا قدرا، فلا يمكن لأهل البدع أن يجتمعوا، وإن اجتمعوا على معاداتك يا أيها السلفي، لكن تحسبهم جميع وقلوبهم إيش؟ شتى. ولذلك يقول عبد الله بن زيد الجرمي أبو قلابة، يقول: ما ابتدع أحد بدعة إلا ويرى السيف، يعني يرى القتل. ما ابتدع رجل بدعة إلا ويرى القتل. فالبدع تفرق ولا تجمع. ومن الذين قالوا إن نصارى أخذنا ميثاقهم فنسوا حظا مما ذكروا به فأغرينا بينهم إيش؟ العداوة والبغضاء. متى ما نست الأمة الحق وخالفته بالبدع وقعت بين قلوبهم البغضاء. وكثيرا ما يشابه أهل البدع أهل الكتاب، يقتل بعضهم بعضا ويبغض بعضهم بعضا، وهكذا. فإن البدعة لها أثر عظيم في ظلمة القلب وسواده وتوحشه ونفرته من المسلمين. ولذلك فإن الذي يريد جمع الناس عليه بالدعوة إلى الحق، إلى كتاب الله وإلى سنة رسول الله صلى الله عليه وسلم. ولهذا يقول عبد الله بن مسعود رضي الله عنه: الجماعة من كان على الحق وإن كنت وحدك. الجماعة من كان على الحق وإن كنت وحدك. ويقول أبو شامة المالكي في كتابه البدع والحوادث، يعني ذكر كلاما عظيما، قال: وحيث جاء الأمر بالاجتماع في الكتاب والسنة فالمراد به الاجتماع على ما كانت عليه الجماعة الأولى. الاجتماع على ما كانت عليه الجماعة الأولى، النبي صلى الله عليه وسلم وأصحابه، ولا عبرة في الخلاف بعدهم، أو ولا عبرة في من خالفهم بعدهم. يعني الذين يخالفون النبي صلى الله عليه وسلم والصحابة هذا لا عبرة بكلامهم، أو لا عبرة بمخالفتهم، لأنك أنت الذي على الحق. يعني لو قال زيد من الناس: أنا أتبع المذهب الفلاني أو الإمام الفلاني أو الطريقة الفلانية، أنت تتبع من؟ تتبع النبي صلى الله عليه وسلم، تتبع النبي عليه الصلاة والسلام. ومن تراه يكون على الحق؟ الذي على طريق النبي ولا الذي يكون على طريق زيد أو عمرو؟ لا يمكن أن يكون على الحق إلا ما كان عليه النبي صلى الله عليه وسلم. ولذلك فإن الانتساب إلى السلف وإلى الحديث وإلى السنة هذه منقبة لك. قال الله تبارك وتعالى: يوم ندعو كل أناس بإمامهم. يقول ابن كثير رحمه الله: هذه منقبة لأهل الحديث، لأن إمامهم من؟ النبي صلى الله عليه وسلم. أما من خالفهم: يا أيها التبليغي، يا أيها الإخوان، من إمامك؟ تقول فلان وفلان، إذن تحشر معهم، تذهب معهم، والله أعلم عن عقائدهم، ونحن نعلم أن عقائدهم كثير منها منحرف. ولو كنتم على عقيدة صحيحة لما افترقتم عن أهل السنة والجماعة، لكنتم قالبا واحدا وقلبا واحدا ويدا واحدة، ولكنكم فارقتم أهل السنة.
بأن عندكم من الخفايا والبدع والمخالفات ما لا يرضاه أهل السنة والجماعة. إذن يقول ابن كثير رحمه الله: هذه الآية منقبة لأهل الحديث يوم ندعو كل أناس بإمامهم. من إمامنا؟ هو النبي صلى الله عليه وسلم. وهذه ميزة يا إخواني، يعني لو جاءني عالم من العلماء ممن أحبه وخالف الحق، هل يصعب علي أن أقول فلان خالف الحق؟ أو أمر سهل عندي؟ أمر سهل عندي، لأن الناس كلها تقاس بالكتاب والسنة. يعني ما أكثر ما يرد العلماء بعضهم على بعض، أليس كذلك؟ يقول والله الشيخ بن باز أخطأ في هذه المسألة، الشيخ الألباني أخطأ في هذه المسألة، الشيخ بن عثيمين أخطأ في هذه المسألة. لكن لو كنا ممن يعظم شيخه فلا يخرج عن طريقته، أصعب ما يكون عند هؤلاء الطائفة أن يخطئوا شيوخهم. لكن نحن عندنا الأمر سهل، لأننا نعلم من علمائنا أنهم لم يخالفوا لأهوائهم، وإنما أرادوا إصابة الحق، لكن بعض الناس يوفق له وبعض الناس لا يوفق، ونحن نعترف لهم بالأجر والمثوبة، لأن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إذا أخطأ العالم فله، إذا أصاب الحاكم فله أجران، وإن أخطأ فله أجر. ولذلك تميز أهل السنة والجماعة بمحبتهم لعلماء المسلمين كلهم. أبو حنيفة إمام، ونحن نحبه ونجله وندافع عنه ونتقرب إلى الله عز وجل بمحبته والدعاء له. مالك نحبه ونجله ونعظم شأنه ونتقرب إلى الله عز وجل بالدفاع عنه والدعاء له. والشافعي وأحمد، كل هؤلاء أمتنا. لو أخطأ أحمد وأصاب أبو حنيفة، هل نأخذ بقول أبي حنيفة ولا نقول نحن حنابلة ما نأخذ بقول أبي حنيفة؟ لا، نأخذ بقول أبي حنيفة. لو أخطأ أبو حنيفة وأصاب مالك، نأخذ بقول مالك ولا نترك قول مالك؟ لا، نأخذ بقول مالك، مع أننا نعتذر لهؤلاء العلماء. ووالله يا إخواني لو تتبعنا سيرة هؤلاء العلماء لرأيناهم كيف يعظمون الحق، ولعل الله عز وجل رفع شأنهم بين الناس إلى يومنا هذا لما علم من صدق نيتهم في إصابة الحق. ولكن كما قال الله عز وجل: وفوق كل ذي علم عليم. أبو حنيفة رحمه الله ماذا كان يقول؟ يقول: لا تأخذوا منا ولكن خذوا من حيث أخذنا، نحن بشر، فإنا نقول اليوم قولا ونرجع عنه غدا. هذا أبو حنيفة رحمه الله الإمام المبجل الأعظم، يقول: لا تأخذوا منا ولكن خذوا من حيث أخذنا، فإنا نقول اليوم قولا ونرجع عنه غدا. وقال: إذا جاءنا عن الله فعلى الرأس والعين، يعني ما يمكن نقدم قولنا على قول الله. وإذا جاءنا عن رسول الله فعلى الرأس والعين، وإذا جاءنا عن أصحاب رسول الله فعلى الرأس والعين، وإذا جاءنا عمن بعدهم فنحن رجال وهم رجال، يعني هم علماء ونحن أيضا عندنا من العلم ما يمكن أن نبحث ونعرف ونتوصل إلى الحق. فهؤلاء العلماء، مالك رحمه الله يقول: كل يؤخذ من قوله ويرد إلا صاحب هذا القبر، ويشير إلى قبر النبي صلى الله عليه وسلم، لأنه كان في المدينة، عندنا في المدينة. كل يؤخذ من قوله ويرد، يعني حتى أنا أخذ من قولي ويرد، يؤخذ من قولي ويرد. كان عبد الله بن وهب المصري يجلس في مجلس مالك رحمه الله، فقال: سئل مالك عن تخليل الأصابع في الوضوء، فقال: لا يفعل، يعني ليس مشروعا. فانتظر عبد الله بن وهب حتى خرج الناس، فقال له: يا أبا عبد الله، إن عندنا، يعني أهل مصر، عندنا في ذلك سنة، عندنا في ذلك سنة عن النبي صلى الله عليه وسلم. وساق بإسناده إلى النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال للقيط بن صبرة: وخلل بين الأصابع وبالغ في الاستنشاق
وبالغ في الاستنشاق. ايوه هات الثاني ذاك اللي صلحته. لا ما يستمر، يكفي. ايوه خليه يغير البطارية. وبالغ في الاستنشاق إلا أن تكون صائما. قال عبد الله بن وهب: فرأيت مالكا يفتي بذلك. يعني ما قال والله أنت طالب إيش يعرفك، أنت طالب لا تفهم، أنا الشيخ، أنا أعرف منك بالسنة. لا، ليس هذا شأنهم. ليس كما قال ابن القيم رحمه الله: ليس بين القلب السليم والعمل بالحق إلا أن يعرفه. ليس بين القلب السليم، هذا كلام عظيم يا إخواني. سليم القلب هو الذي متى ما ظهر له الحق تمسك به وعمل به. ليس بين القلب السليم ومعرفة الحق إلا أن يعلمه. بمجرد أن يعلمه انتهى الأمر. وهكذا كان أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم والتابعون لهم بإحسان. بمجرد أن يعرفوا الحق يمتثلون له. وكذلك الشافعي وأحمد كلهم يوصي بالأخذ بكتاب الله وبسنة رسول الله صلى الله عليه وسلم. فإذا الجماعة هي من كان على الحق، ومن يريد اجتماع الناس فعليه بدعوة الحق. فعليه بدعوة الحق، أن يدعو الناس إلى كتاب الله وإلى سنة رسول الله صلى الله عليه وسلم، أن يدعو الناس إلى السنة، فإن السنة هي سفينة النجاة التي يجتمع عليها الخلق كلهم. ولذلك ما من مسلم تأتيه بقال الله وقال رسوله إلا وهو يذعن لذلك. فهنا يقول المصنف رحمه الله: قال: أمر الله بالاجتماع في الدين، يعني أن نجتمع في الدين، ونهى عن التفرق فيه. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءهم البينات. فبين الله هذا بيانا شافيا تفهمه العوام، ونهانا أن نكون كالذين تفرقوا واختلفوا قبلنا فهلكوا. وذكر أنه أمر المسلمين بالاجتماع في الدين ونهاهم عن التفرق فيه. ويزيده وضوحا ما وردت به السنة من العجب العجاب في ذلك. يعني السنة أيضا أمرت بالاجتماع ونهت عن التفرق. ثم صار الأمر إلى أن الافتراق في أصول الدين وفروعه هو العلم والفقه في الدين، وصار الاجتماع في الدين لا يقول به إلا زنديق أو مجنون. لو قلت للناس اتركوا هذه الفرق وكونوا على طريقة أهل السنة والجماعة، رموك بالكفر وبالزندقة وبالجنون، ويريدون أن يكونوا متفرقين ويسوغوا للناس وجود هذه الفرق. يقولون من الأمثلة، يقولون وجود هذه الجماعات، وبالمناسبة فإن تسميتها بالجماعات الإسلامية هذا من الأخطاء الشائعة، لأن النبي صلى الله عليه وسلم ما سماها جماعات، لأنه لا جماعة إلا جماعة واحدة، وإنما التسمية الشرعية فرق. فقال النبي صلى الله عليه وسلم ستفترق هذه الأمة، ما قال ستكون جماعات، ولكن ستفترق هذه الأمة، فهي فرقة وليست جماعة. فيقولون إن هذه الفرق وجودها في الأمة ضروري، وكأن الإسلام على رأس جبل وكل يدعو إلى الإسلام بطريقته، يعني كالطرق التي تكون في الجبال، وهذا غير صحيح. قال سهل بن عبد الله التستري: إن الله سد كل الطرق التي توصل إلى الجنة إلا طريق محمد صلى الله عليه وسلم. وفي الكتاب والسنة الغنية والكفاية في هذه الشريعة وفي هذه النصوص، ولا نحتاج إلى إحداث جماعات أو فرق حتى تدعو إلى الإسلام، ولكن علينا بسلوك نهج النبي صلى الله عليه وسلم، ومن خير من محمد صلى الله عليه وسلم في دعوته وفي طريقته في الدعوة إلى الله. إذن هذا الأصل الثاني. الأصل الثاني هو الاجتماع على الدين.
ويتفرع عن هذا الأصل أصل ثالث، وهو الاجتماع على الإمام، لأن الاجتماع اجتماع في الاعتقاد واجتماع في الجماعة، اجتماع في الاعتقاد واجتماع في الجماعة. فيجب على الجماعة أن تكون تحت راية واحدة وأن لا تتفرق، أن تكون تحت راية واحدة وأن لا تتفرق. فلا يجوز إحداث جماعات أو فرق، ولا يجوز الخروج على ولي الأمر، لأن الخروج على ولي الأمر إفساد عظيم. وقد قال النبي صلى الله عليه وسلم: عليكم بالجماعة، عليكم بالجماعة يعني إلزموا الجماعة، فإنه من فارق الجماعة قيد شبر، فإنه من فارق الجماعة قيد شبر، فإنه من فارق الجماعة قيد شبر مات ميتة جاهلية، مات ميتة جاهلية. قال الشراح: قيد شبر يعني ولو خرج بالشيء اليسير، يعني ولو حث أو تكلم وطعن في ولي الأمر وحث الناس على الخروج وإن لم يخرج هو، لكن كونه يحث أو يتكلم بالكلام الذي يفهم منه مقت هذا الإمام، فإن هذا من الذي يموت ميتة جاهلية. والحاكم أيها الإخوة ثلاثة أقسام، الحاكم ثلاثة أقسام: مسلم متمسك، ومسلم عاصي، وغير مسلم. أما المسلم المتنسك يعني العابد العادل فإن هذا تجب طاعته ولا خلاف في ذلك. والمسلم العاصي أيضا تجب طاعته ولا خلاف بين أهل السنة على ذلك. وقد أجمع علماء السنة على وجوب طاعة الإمام ولو كان عاصيا، حتى لو كان عنده معاصي يجب عليك أن تطيعه، لأن طاعته مصلحة عظمى، وفي الخروج عليه فساد عريض وعظيم. ونصوص العلماء كثيرة، وقد جمعت في هذا بعض مقالات أهل العلم في وجوب طاعة ولي الأمر وإن كان عاصيا وإن لم يكن عادلا. والنصوص في ذلك من الكتاب والسنة كثيرة جدا، ونصوص أهل العلم العارفين بالله متواترة ومجمعة على وجوب طاعة ذلك الإمام وعدم نزع اليد من طاعة منه. وأما إن كان غير مسلم فإنه أيضا لا يجوز الخروج عليه إلا إن تمكن أهل السنة أو المسلمين، إن تمكن المسلمون من إزالته من غير أن يسفك دم واحد، من غير أن يسفك دم واحد. ومعلوم أن صاحب الملك متمسك بملكه ولا يمكن أن يعطيك ملكه، ولذلك فإن الاشتغال بدعوة الناس وتعليمهم خير من الاشتغال في مثل هذه الأمور. فالنبي صلى الله عليه وسلم جاءته قريش فقالت له: يا محمد، إن كنت تريد ملكا ملكناك. إيش تبغى؟ تريد الملك؟ نحن نعطيك الملك، يعني المهم أن تكف عن دعوة الناس. وإن كنت تريد مالا جمعنا لك من أموالنا. وإن كان الذي بك رئي يعني جن طلبنا لك العلاج. فرفض النبي صلى الله عليه وسلم ذلك كله. نحن يا إخواني ديننا ليس دين تسابق على السلطة، وأبعد ما يكون عن سفك الدماء. ديننا دين رحمة، وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. فديننا دين رحمة. الواجب علينا أن نسعى في إصلاح الناس
وتحسين عقائدهم وإصلاحها وبيان الحق ودعوة الناس إلى العلم النافع والعمل الصالح. هذا هو الذي نسعى إليه. نحن جئنا لإخراج الناس من عبودية الخلق إلى عبودية الخالق. لا يهمني أنا أن يكون هذا الأمر تحت سلطاني أو ليس تحت سلطاني. نعم، وجود الحاكم المسلم هذا مهم، ولكن لا تجعله شاغلا لك. الدعوة هي تغيير القلوب وصرفها إلى الله عز وجل. قال فقهاء بغداد لأحمد بن حنبل رحمه الله، وكانوا يريدون الخروج على الحاكم لأنهم يرون أنه كافر لأنه دعا إلى القول بخلق القرآن. فقال أحمد رحمه الله: لا، الدماء الدماء، يعني نحن لا نسعى إلى سفك الدماء. دم المسلم الواحد أعظم عند الله من الكعبة، أشد حرمة عند الله من الكعبة. نحن نعظم دماء المسلمين. وهؤلاء الخوارج الذين خرجوا على حكامهم استهانوا بدماء المسلمين، فهانت الدماء عند أعدائهم. يعني تنظرون إلى الدول التي خرج أصحابها على حكامها، انظر إلى الفساد العظيم، أرواح قتلت وبيوت دمرت وأراضي اغتصبت وذهبت ونساء حملن من غير أزواجهن، مصائب عظيمة كلها من تصرفات حمقى. وكان الناس يعيشون في تلك البلاد بأمن وأمان واستقرار، كانوا في عيش رغيد، حتى لم يرضوا بذلك فحصل لهم ما حصل. فنحن أيها الدعاة وظيفتنا هي إصلاح القلوب. فلما قالوا لأحمد رحمه الله: ألا ترى ما نحن فيه؟ ألا نخرج على السلطان؟ قال: لا، الدماء الدماء. قالوا: ألا ترى تغلب أهل الباطل على أهل الحق؟ قال: كلا، إنما تكون غلبة أهل الباطل حين انتقال القلوب من الحق إلى الباطل، حين انتقال القلوب من الحق إلى الباطل. يعني إذا تركت القلوب الحق هنا تغلب أهل الباطل. لكن إذا كانت الدعوة تنتشر ولله الحمد والناس تنتقل قلوبها من الباطل إلى الحق، فالحق هو الظاهر حتى وإن لم يكن عندك سلطة. نحن لسنا قوم سلطة، وإنما نحن نسعى إلى إصلاح قلوب الناس وتوجيهها إلى الله عز وجل. نحن يعني دعاة قومية ولا جماهيرية، تعال معنا، لا لا لا، أنت أعبد الله، خلك مستقيم وأنت في بيتك، كل واشرب مع أبنائك، ولكن اعبد الله. هذا الذي نريده منك، أن تعبد الله وحده لا شريك له، أن تتبع سنة النبي صلى الله عليه وسلم، تصلي كما أمر الله، تحج كما أمر الله، تزكي كما أمر الله، تعبد الله كما أمر الله. هذا يكفينا، وهذا هو ثمرة دعوتنا. نحن لسنا تجميعيون كالدعوة إلى الأحزاب. هؤلاء الأحزاب يدعون إلى أحزابهم، لا يدعون إلى الله عز وجل، وليست هذه طريقة النبي صلى الله عليه وسلم. فهذا الأصل الثالث يا إخواني هو الاجتماع على الإمام، إذ به تجتمع الكلمة ويستقر الوطن، إذ به تجتمع الكلمة ويستقر الوطن. طيب، الأصل الرابع ما هو؟ بيان العلم والعلماء والفقه والفقهاء، وبيان من تشبه بهم وليس منهم. هذا الأصل، والذي بعده هذا في توحيد مصدر التلقي. توحيد مصدر التلقي، يعني الأصل الأول هو في توحيد الله عز وجل وإخلاص الدين لله. الأصل الثاني والثالث هو اجتماع الكلمة. الأصل الثالث والرابع، الرابع والخامس والسادس هو في مصدر التلقي، توحيد مصدر التلقي. قال: بيان العلم والعلماء والفقه والفقهاء وبيان من تشبه بهم، يعني النصوص بيّنت من هم العلماء حقيقة، وبيّنت من هم متشبه بهؤلاء العلماء.
فقد بين الله عز وجل هذا الأصل في أول سورة البقرة: يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأوفوا بعهدي أوف بعهدكم وإياي فارهبون ولا تكونوا كالذين وإياي فارهبون ولا تلبسوا الحق بالباطل وتكتموا الحق وأنتم تعلمون وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واركعوا مع الراكعين أتأمرون الناس بالبر وتنسون أنفسكم وأنتم تتلون الكتاب أفلا تعقلون. هذه فيها بيان صفة العلماء. من هم العلماء؟ العلماء هم الذين وفوا بعهد الله عز وجل، والذين يفعلون بما يأمرون، يعني اتحد قولهم وفعلهم لا يخالفون. ولذلك قال: أتأمرون الناس بالبر وتنسون أنفسكم. كثير من الناس من أهل الانحراف يدعون الناس إلى كمالات لكنهم لا يفعلونها. تجد بعض أصحاب الطرق الصوفية يقول لك: اذهب وصلي، وهو جالس في بيته، وإذا قلت له: لما لا تصلي أنت؟ قال: أنا لست مثلك، أنا أصلي في مكة، هو في النيبال هنا، ويقول: أنا أصلي في مكة. وبعضهم يقول يعني هذا أحسن حالا، بعضهم يقول: لا خلاص أنا عبدت الله بما فيه الكفاية، أنا وصلت إلى اليقين. هذا يسمى بالواصل، الذي وصل إلى اليقين. هنا إذا وصلت إلى اليقين توقف عن العبادة، خلاص أنت أديت الذي عليك. والنبي صلى الله عليه وسلم ماذا فعل؟ ما وصل إلى اليقين، واعبد ربك حتى يأتيك اليقين، يعني حتى يأتيك الموت. كان النبي صلى الله عليه وسلم يعبد ربه ويستغفره حتى وهو في ساعات الاحتضار، يستغفر الله جل وعلا ويدعو إلى الله تبارك وتعالى. فهذه هي طريقة العلماء، وهؤلاء هم العلماء الحقيقيون. العلماء الحقيقيون هم الذين يعلمون علم الكتاب والسنة ويعملون بما يعلمون، ويدعون إلى الله، يدعون إلى ما يعلمونه من الحق في نصوص الكتاب والسنة. وأما ما سوى ذلك فليس هذا بعلم، وإن كثرت معلوماته، لكنه إن لم يكن داعية فليس لعلمه فائدة، وإن لم يكن عاملا بالعلم فليس بمنتفع بعلمه. وعالم بعلمه لم يعمل معذب من قبل عباد الوثن. وعالم بعلمه لم يعمل معذب من قبل عباد الوثن. وقد ذكر النبي صلى الله عليه وسلم صنفا من الناس في نهر جهنم يراه الناس وتدور به الرحى، فيقول الناس له: ما لك؟ ألم تكن تأمرنا بالمعروف وتنهانا عن المنكر؟ قال: كنت آمركم بالمعروف ولا آتيه، وأنهاكم عن المنكر وآتيه. يا أيها الذين آمنوا لم تقولون ما لا تفعلون؟ كبر مقتا عند الله أن تقولوا ما لا تفعلون. فالعلماء الحقيقيون الصادقون هم الذين يتعلمون العلم ويعملون به ويدعون إليه، وليس هم الذين عندهم مجرد معلومات لكنهم يخالفونها في دعوتهم وفي أقوالهم وأفعالهم. قال: ويزيد هذا الأمر وضوحا ما صرحت به السنة في هذا الكلام الكثير البين الواضح للعام البليد، ثم صار هذا أغرب الأشياء، وصار العلم والفقه هو البدع والضلالات. يعني الآن الذي يتكلم في السفسطائيات، وأن الله عز وجل لا داخل العالم ولا خارج العالم، ويقعد لهذا الكلام الذي ليس عليه دليل لا من كتاب ولا من سنة، هذا هو العالم. وأما الذي يقول لهم: قولوا لا إله إلا الله، الرحمن على العرش استوى، يعني أن الله مستوى على عرشه، يقول هذا ليس بعالم، هذا ما عنده علم. لكن العالم هو الذي يقول استوى بمعنى استولى، ويأتيك بكلام العرب. ولذلك تجد أن كثير من أهل البدع لا يعتمد على النصوص، ولكن يعتمد على أشعار العرب، يأتيك بكلام مزوق: قد استوى بشر على العراق من غير سيف أو دم مهراق. قال: استوى بمعنى إيش؟ بمعنى استولى. طيب هذا شاعر مسلم ولا كافر؟ هذا شاعر نصراني. هذا الشاعر الذي قال هذا هو شاعر نصراني ليس بمسلم.
ثم دعنا من هذا، أين إثباته؟ من قال لكم أن هذا كلام صحيح؟ أنتم حينما تأتي النصوص تقولون لا نحتج إلا بالمتواتر. طيب وهذا البيت هل تواترت نصوص العرب في نقله ولا جاءكم من طريق واحد وجدتوه في كتاب وقلتم والله العرب تقول كذا؟ من قال لك أن العرب تقول هذا؟ قد استوى بشر على العراق من غير سيف أو دم مهراق. لكن استوى عند أهل السنة والجماعة لها معاني، 4 معاني. استوى بمعنى استقر وعلى وارتفع وصعد، وهذا هو الذي جاءت به العرب، هذا هو الذي جاءت به العرب. سمع أعرابي يقول استوي إلي، يعني اصعد إلي، استوي إلي يعني اصعد إلي. فيأتيك هذا الرجل ويأتيك ببعض الكلام والسفسطة ويعني المقدمات والنتائج، ثم يقول لك إذن نتج من هذا أن الله عز وجل ليس له يد حقيقة، وأن الله عز وجل ليس له قدم حقيقة، وأنت تفتن به لأنه جاء بمقدمات فلسفية وبتطبيقات ونتائج توصل بها إلى هذا، وأنت مسكين ما عندك إلا إيش؟ قال الله عز وجل الرحمن على العرش استوى. لست مسكين أنت عندك الحجة القوية التي أراد ربنا جل وعلا أن يعلمها الناس، ولو أراد الله عز وجل غير ذلك لجاء ولو في آية واحدة تدل على أن الاستواء غير مراد وغير مقصود. فهذا الذي قصده الشيخ. يجب أن نفرق بين العلماء حقيقة ليس الذي يكثر الكلام، ولكن العلماء هم الذين يعتمدون على كتاب الله وعلى سنة رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى ما يذكره سلف هذه الأمة. وأما من جاء بالسفسطائيات فليس هذا بعالم. طيب انتبه معي، الأصل الخامس الآن، الأصل الرابع هو في العلماء. طيب الأصل الخامس أراد أن يتكلم عن الأولياء. من هم الأولياء؟ قال بيانه سبحانه لأولياء الله وتفريقه بينهم وبين المتشبهين بهم من أعداء الله المنافقين والفجار. ويكفي في هذه آية من سورة آل عمران وهي قوله قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله. إذن الولي من هو؟ من هو الولي؟ الذي يتبع النبي صلى الله عليه وسلم. الولي هو الذي يتبع النبي صلى الله عليه وسلم. أن الولي ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون الذين إيش؟ آمنوا وكانوا يتقون. والتقوى هنا بمعنى فعل ما أمر الله عز وجل بعلم وترك ما نهى الله عز وجل عنه بعلم. إذن لا يمكن أن تكون الولاية بجهل، ولا يمكن أن تكون الولاية بغير إيمان. ولذلك المشركون ليسوا بأولياء لله، المشركون ليسوا بأولياء لله، كما قال النبي صلى الله عليه وسلم أنهم ليسوا بأولياء لي. المشرك لا يكون وليا لله عز وجل ولا وليا للمؤمنين، وإنما المؤمن هو الولي والمتبع للنبي صلى الله عليه وسلم هو الولي. ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. من هم يا ربنا أو يا ربنا؟ جلهم لنا، بينهم لنا. الذين آمنوا وكانوا يتقون. وحقيقة الولاية هي في هذا الأمر، في الإيمان بالله ومتابعة رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما أن يأتيك إنسان بالسحر والكهانة والشعوذة ويظن أنه ولي لله عز وجل، فهذا ليس بولي لله تبارك وتعالى، هذا ليس بولي لله تبارك وتعالى. فإذا جاءك رجل وقال أنت أكلت البارحة ما شاء الله رز برياني أو بخاري، أكلنا برياني ولا بخاري نحن؟ أيوة، والذي طبخ لكم فهد، ليس كذلك؟ نعم. أنت ما كنت معنا؟ لا ما كنت معكم. لكن لأنني ولي لله
أنا لأنني ولي عرفت أن طباخكم أبو عبد الهادي، وأنكم أكلتم الرز البخاري أو البرياني. أوه والله هذا ولي صالح، هذا ولي صالح. أمك اسمها كذا، أنت قبل كم يوم صار بينك وبين زوجتك خلاف، ولكنك اشتريت لها جوالا فهدأت، ما شاء الله أنت ولي صالح. ليس هذه ولاية، هذا ليس وليا لله عز وجل. الذي يخبرك بالمغيبات هذا من إخوان الشياطين، لأن الشياطين لا تتنزل إلا على هؤلاء. عرفنا؟ أيضا ليس الولي هو من كان نسبه إلى النبي صلى الله عليه وسلم. بعض الناس ينسب نفسه إلى النبي فيقول أنا الشريف فلان، أنا السيد فلان، إذن أنا ولي. لا، ليست الولاية بالنسب ولا بالمال ولا بالادعاءات، وإنما حقيقة الولاية أن تكون على سنة محمد صلى الله عليه وسلم، أن تؤمن بالله عز وجل، وأن تكون متقيا لله تبارك وتعالى، فتعمل بما أمرت على علم من الله، وتترك ما نهيت عنه على علم من الله تبارك وتعالى. تعبتم؟ باقي أصل واحد نرجيه غدا إن شاء الله. ننهيه. طيب لا بأس. الأصل وأنا كنت أريده لأن فيه كلام كثير، لكن لا بأس نختصر فيه، ما هي مشكلة. الأصل السادس، وهو أصل هذا الموضوع ولبه. أيوة. السلام عليكم. عليكم السلام. أحسن أن ننهي هذا ونبدأ في الجلسة القادمة الكتاب الجديد، هذا أحسن. لكن إذا كنتم يعني إذا تعبتم لا لست متعب أنا. بقي أصل واحد، ننهي. خلاص ننهي اليوم، ننهي الآن، نتغدى ونصلي. أيوة يعني طيب خلاص إذا نبدأ بعد العصر. طيب لا بأس. طيب الأصل السادس رد الشبهة التي وضعها الشيطان في ترك القرآن والسنة. شوف، توحيد المصدر يجب أن يكون مصدرك كتاب الله وسنة رسول الله صلى الله عليه وسلم. قال رد الشبهة التي وضعها الشيطان في ترك القرآن والسنة واتباع الآراء والأهواء، يعني نترك الكتاب والسنة ونرجع إلى الآراء والأهواء المتفرقة المختلفة، وهي أن القرآن والسنة لا يعرفهما إلا المجتهد. يعني أنت لو قرأت الكتاب والسنة ما تستطيع أن تفهم الكتاب والسنة. طيب ماذا نفعل؟ عليك بالرجوع إلى آراء الناس مهما اختلفت، أنت عليك بالرجوع إليها. طيب أنا لا أفهم كلام الله وكلام رسوله وأفهم كلام البشر، والله عز وجل يقول ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر. يعني أترك كلام الله اليسير وكلام النبي صلى الله عليه وسلم الواضح الجلي وأذهب إلى آراء الناس وإلى قواعدهم وتقعيداتهم وعجرفتهم في الكلام وتقعراتهم في القول؟ هل هذا صحيح؟ قال هنا وهي أن القرآن والسنة لا يعرفهما إلا المجتهد المطلق، والمجتهد هو الموصوف بكذا وكذا، يعني يضعون لك شروط حتى يقال لك إنك مجتهد. إذا ما كنت مجتهد اقرأ القرآن كأنك تقرأ ألف لام ميم، ليس له معنى، ما تفهم أي شيء من هذا القرآن. عرفت؟ هكذا يريدون منك أوصافا لعلها لا توجد تامة في أبي بكر وعمر. فإن لم يكن الإنسان كذلك فليعرض عنهما فرضا حتما لا شك ولا إشكال فيه. يعني بما أنك لست متصل بصفات العلماء فلا يجوز لك أن تقرأ في الكتاب وتفهم منه شيئا، اقرأه على أنه بغير لغتك فقط. ومن طلب الهدى منهما فهو إما زنديق وإما مجنون لأجل صعوبة فهمهما. فسبحان الله وبحمده كم بين الله شرعا وقدرا وخلقا وأمرا في رد هذه الشبهة الملعونة من وجوه شتى بلغت إلى حد الضروريات العامة، ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي للأذقان فهم مقمحون وجعلنا من بين أيديهم سدا إلى آخر الآيات. حتى لا يشكل علينا الأمر أيها الإخوة، فإن ابن عباس رضي الله عنه قسم القرآن إلى 4 أقسام. حتى لا يشكل علينا الأمر، ابن عباس قسم القرآن إلى 4 أقسام. القسم الأول يفهمه العرب أو يفهمه الناس بلغتهم، يعني ما اعتادوه من اللغات، ما اعتادوه من اللغات. يعني إذا قال الله عز وجل يا أيها الذين آمنوا آمنوا بالله ورسوله، تحتاج هذه إلى مجتهد حتى يبين لنا معناها؟ ما تحتاج إلى مجتهد. وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة، تحتاج. واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا، تحتاج. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة، تحتاج إلى مجتهد حتى يبين لنا معنى هذه الآيات؟ ما يحتاج. وقسم يعرفه العرب بلغتهم، يعني قد تأتيك كلمات لا يمكن أن تفهمها إلا بالرجوع إلى دواوين العرب. غساقة، إيش معنى غساق؟ أحقابا، ممكن بعض الناس ما يعرف معنى أحقاب، وهي الفترات الزمنية. غساق، غسلين، عزين، هذه تحتاج إلى، يعني بحسب قربك من اللغة وبعدك. بعض الكلمات قد تعرفها بكثرة مزاولتك لكلام العرب ومعرفتك به، وبعض الكلمات لا، تحتاج إلى أن تذهب إلى كتب اللغة، أن تذهب إلى كتب اللغة. وقسم لا يعلمه إلا العلماء لوجود إطلاق وتقييد وعام وخاص وناسخ ومنسوخ ومطلق ومجمل ومبين، ويحتاج إلى فهم كتب اللغة، كتب الأصول. هذه تحتاج إلى علماء يفهمون هذه النصوص. وقسم لا يعلمه إلا الله، قسم لا يعلمه إلا الله، وهي كيفيات الصفات. كيفية الصفة نحن لا نعلمها، كما قال ربنا تبارك وتعالى الرحمن على العرش استوى. نحن نعلم معنى الاستواء لكن لا نعلم كيفية الاستواء، لا نعلم كيفية يده ولا قدمه ولا نزوله ولا رضاه ولا سخطه ولا محبته، لا نعلم الكيفية. وهذا هو الذي استأثر الله عز وجل بعلمه، هذا هو الذي استأثر الله عز وجل بعلمه. هذه هي أقسام النصوص من حيث الفهم وعدم الفهم. وترى هنا أن كثيرا من النصوص يعني هي قريبة المعنى للناس، ولذلك هم يتأثرون، ولذلك أمروا بالتدبر. أفلا يتدبرون القرآن؟ هذا النص عام لكل مسلم يفهم اللغة العربية. أفلا يتدبرون القرآن؟ يعني ليس هو خاص بالعلماء، هذا النص ليس خاصا بالعلماء، ولكن الجميع. آيات فيها وعد ووعيد وثواب وعقاب وأمر ونهي، كلنا نفهم هذه النصوص، فيجب علينا الامتثال. فما يقوله هؤلاء من إقصاء الناس عن النصوص، ما يقوله هؤلاء الناس من إقصاء الناس عن النصوص، هذا لأجل ترويج البدع، لأنه إذا غيبت النصوص الشرعية انتشرت البدع. ولهذا أجمعت كلمات السلف على أن المبتدعة وأهل البدع يبغضون الحديث وأهل الحديث، لأن الحديث يبين البدعة ويبين السنة، فالسنة يتمسك بها والبدعة تجتنب. هذا ما تيسر في هذه الأصول، ولا شك أن هذه الأصول أصول عظيمة وينبغي أن نتمسك بها وأن ندرسها وأن نعتني بها، لكن
يعني كما قلنا سابقا هي كلمات تفتح لك أبواب في العلم إن شاء الله، وترجع إلى شروح هذه الأصول فتنتفع إن شاء الله انتفاعا عظيما. وأتوقف عند هذا، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه. نشكر شيخنا الفاضل على إعطاء هذه الخلاصة لأصول الستة، وفي الحقيقة الخلاصة كانت غنية بالفوائد العلمية المتنوعة، وإن شاء الله هذه الخلاصة تشوقنا لمطالعة الكتاب من جديد، وهذا هو دور أي مدرس إذا جعلك تشتاق للتزود بمزيد من العلم، فهذا هو دور المدرس. والآن أترك المجال للمداخلة إذا كان لديكم أي مداخلة، فتفضلوا. شكرا. किसी के पास अगर कोई इश्काल है, कोई सवाल है तो आप पूछ सकते हैं, या नहीं तो फिर नशिस्त के इख्तिताम का ऐलान करते हैं। السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شكر الله سعيكم فضيلة الشيخ وتقبل جهودكم. استفدنا من هذا الدرس وزادنا علما. عندي استفسار بالنسبة لهذا الكتيب، هل هناك شروح يمكن تذكرون نرجع إليها للاستزادة؟ وشكرا جزيلا لكم. هذه الكتب وهي كتب شيخ الإسلام محمد بن عبد الوهاب الشروع عليها كثيرة، ولا يكاد يعني عالم من علماء البلد إلا وشرحها، كالشيخ بن عثيمين رحمه الله والشيخ الفوزان والمشايخ كثر الذين شرحوا يعني هذه الرسالة وهذه الرسائل، فيعتنى بها وموجودة هي على قناة اليوتيوب، يعني الاستماع لها جيد. أيضا هناك شرح للشيخ صالح السحيمي والشيخ صالح سندي، ويعني كثير من العلماء شرحوا هذه الكتب. شيخنا الشيخ سليمان البحيري أيضا شرحها، فترجعون لها إن شاء الله. بارك الله فيك، شكرا جزيلا. شيخنا كذلك يعني جاء في أثناء الشرح بيان الأصول الستة عند الأحباب، وفصلتم القول المراد به عندهم في الأصل الأول، لكن ربما هذا الشرح يصعب على معظم الطلاب الموجودين عندنا أمامكم الآن، فهل هناك يعني مراجع يمكن نرجع إليها لفهم الأصول الستة التي وضعها الأحباب خاصة، أي هذا المصطلح الموجود عندهم؟ فهل أحد من علمائنا السلفيين شرحوا هذه الأصول أيضا وبينوا ما فيها من طامات؟ هو الشرح أو الأصل الأول هو الذي فيه الإشكال، أما الأصول الثانية يعني المؤاخذات عليها قليلة ليست كثيرة، لأنه متفق عليها لكن ليس متفق أن تكون من الأصول، يعني خدمة المسلمين، الصلاة ذات الخشوع، العلم يقصدون به علم معين، وهذا أيضا مما يعني أخطأوا فيه وضلوا ضلالا كبيرا. يعني العلم عندهم كالعلم عند الصوفية هو فيوضات، وأيضا مما يقولونه العلم قسمان: علم مسائل، وهذا القسم يطمس على البصيرة، علم مسائل وهذا القسم يطمس على البصيرة، وعلم استفت قلبك وإن أفتاك الناس وأفتوك، يعني ما هو التحسين والتقبيح العقلي عند المعتزلة هو عينه. أي نعم، فهي يعني جماعة أو فرقة يعني أخذت عقائدها من مخلفات الفرق الضالة. نعم. طيب كما تشاء إن شاء الله نكون معكم إن شاء الله في العصر. نكتفي بهذا القدر إن شاء الله. نكتفي بهذا القدر.
आप लोगों के लिए खाने का इंतजाम यहीं पे है। इसके बाद खाने के बाद आप मस्जिद जंडौटा में जहाँ पे आप लोग ठहरते हैं आराम करेंगे और असर के फौरन बाद यहाँ पे आ जाए ताकि दूसरी नशिस्त हमारी दूसरी नशिस्त यहाँ पे वक्त पे हो सके। بعض أصدقائنا الوطني. طيب سؤال: هل يجوز القيام عند أي نشيد في الوطن تعظيما أو خاشعا؟ دكتورنا السؤال هي: هل يجوز القيام عند نشيد الوطني تعظيما أو خاشعا؟ على كل حال مشايخكم يفتونكم، مشايخكم يفتونكم. على كل حال مشايخكم يفتونكم في هذا. इसी के साथ जो है नशिस्त के इख्तिताम का ऐलान किया जाता है। आप लोग खाने के लिए जो है जाए, खाने का इंतजाम यहीं पे है और उसके बाद जो है फिर आराम करने के बाद दोबारा से